السلام عليكم. اش اليوم غنمشي نصوركم عمي ديالي اغرب درب كاين في مدينة تطوان، فين كيتواجد في حي باليدوش. هانتوما اخواتي، هذا هو حي باليدوش اخوان ديالي. هو هدايا بزاف الناس كيسمعوا حي باليدوش وما كيفهموهاش. هذا هو حي باليدوش اخواتي. باقي جيت نصوركم الجهة التحتية عاود، بعض الناس ما كيعرفوهاش. بالحق غنمشي نوريكم واحد الدرب، اغرب درب كاين في حومه حي باليدوش عمي ديالي، وغنشوفوا ديك الدرب فين خرجنا، غتبقاو مستغربين فين غنخرجوا. وما غندخلوا له عمي ديالي فين كيتواجد فوق هادي جوج العربي عمي ديالي، وديك الدرب راهو انا غنوصلوا له عمي ديالي. وفوق هادي جوج العربي، الله يعاونو الله يسهل عليه. هانتوما هادي هي الحومه باليدوش اخواتي، هادي الحومه باليدوش. هاي هانتوما كتواجدوا حاليا فاين في الحومه باليدوش عمي ديالي. هانتوما عمي ديالي، هانتوما تشوفوا معايا الله خير عمي ديالي، اقسم بالله. هانتوما هادي الحومه باليدوش عمي ديالي. ندخلوا بحال هنايا هايدايا، ايوا يكون شاف الناس يكونوا ما كيعرفوش باليدوش. ماشي اي واحد كيعرف حومه باليدوش غتكون كتعرف باليدوش، بالحق عمرك ما جيتي لي عمي ديالي. هانتوما عمي ديالي ديال حومه باليدوش. عطينا عمي ديالي وداك الدرب عمي ديالي اللي قلت لكم ها هو فين هو. تخيلوا معايا هذا غتقول كيشاف فيها الدرب هذا. عطينا عمي ديالي دابا هاد الدرب غتقول كيشاف فيه، تبعوني شوفوها فيها خرجت. ما تنساوش تبارطاجيو معايا، انا كنجيب لكم غير محتوى نقي ونجيب عينك. شوفوا فيها نخرجوا، غتبقاو مستغربين يا عمي ديالي فيها نخرجوا. يا عينك يا عينك يا عمي ديالي، يا عينك. شوفوا فيها نصافي عمي ديالي، يا عينك. شوفوا فيها نصافي عمي ديالي، يا عينك. الله خير عمي ديالي، يا عينك. اغرب درب كاين في حي باليدوش. عطينا عمي ديالي، عطينا عمي ديالي، عطينا عمي ديالي. اغرب درب كاين في حي باليدوش. هانتوما عمي ديالي، هانتوما بزاف الناس غيشوفوها يقولوا مع عقلهم حقا فيه شي حاجة، ولا يوقف عليه شي واحد، ولا يشرقوا شي واحد. بالعكس عمي ديالي ما عندوش كل ادب. عطينا عمي ديالي الاصلاح دابا كيعملوا المدينة قليل. شو عمي ديالي، عطينا عمي ديالي، عطينا عمي ديالي، عينك. عطينا عمي ديالي. شوف فيها نخرجوا، هاد الشرب عمي ديالي فيها نخرجوا. عطينا عمي ديالي، عطينا. شوف فيها نخرجوا عمي ديالي، عينك. اتمنى يكونوا الفيديوش اللي كنعدل كيعجبوكم، والحمد لله حنا كنصوروا الناس باش بزاف د الناس ما يكونوش كيديو فكرة خايبة على احوال شعبية، ما يبقاوش يديو فكرة خايبة على احوال شعبية. عطينا عمي ديالي، ها هو صورت لكم هاد الدرب كامل ما عندكم فين التلج. وفين غنخرجوا عمي ديالي في العيون تاعينك، غنخرجوا في العيون يا عمي ديالي تاعينك. ها العيون يا عمي ديالي، شوف فين غنخرجوا عمي ديالي، شوف فين غنخرجوا الناس هنايا ما خصناش نصوروهم معاه. فين خرجنا ديك الدرب تاعينك. عطينا عمي ديالي، ها فين خرجنا. قولوا سبحان الله. يلا الاخوان ديالي ما تنساوش تبارطاجيو معايا باش توصلوا عمي ديالي بالجديد عاود. السلام عليكم.